أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب ऊंचा पढ़ो नहीं किताब। अब मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ। الذين آتيناهم الكتاب الذين آتيناهم الكتاب الذي يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. अब बच्चों इसको इकट्ठा करेंगे ना तो काफ पेश लाम कुल فاستبقوا الخيرات मिलाते हैं। ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأتي
بكم الله بكم الله جميعا جميعا अब वक़फ़ करना है जमीआ अब कटा ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ ऐनमा तकूनु यअति ऐनमा सांस ले लो दोबारा पढ़ो ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीरुन अब वक़फ़ करना है क़दीर इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर